نض صباح الله يا فتاح ويا رزاق. انا جمال الدين، كيفاه نفوت نهاري اليوم؟ est-ce que كيما موالف نخرج للقهوة نضحك ونلعب مع ولاد الحومه، ومن بعدها نروح ندير شوية footing في السطاد، ومن بعدها نرجع للدار؟ ولا كيفاش ندير اليوم؟ est-ce que نهار اليوم يا جمال الدين راح يكون كيما العادة، ولا راح تكون في حاجة جديدة يا جمال؟ هايا توكل على ربي جمال ونوض من الفراش. بسم الله، ان شاء الله راح يكون نهار مليح ويكون نهار فيه الخير. تليفون صونا، نرفد، بالك حاجة تاع خير ولا بالك حاجة تاع شر. هايا ما نرفدش. هايا عاود صونا، نرفد. الو جمال الدين. واه جمال، شكون معايا؟ معك بوزي، مالك نسيتني؟ واه بوزي خويا، لاباس؟ راك بخير؟ والله الحمد لله خويا، توحشناك، ما راكش قاعد تبان. يا خويا القراية راها شوية مزيره علينا وهذه هي. جمال باغي نقصدك غير مش قاش تردني. تفضل خويا، خير ان شاء الله. شوف جمال، ما تقول لي والو، والله غير تجي عندنا اليوم، راها كاع جماعتنا هنا، Brotherhood راه قاسم هنا، والد يمانو اشرف. اليوم يا جمال غادي نخبطوها هكا وغادي حتى نموتو. راه كاين البوفور، راه كاين الويسكي، راه كاين الفودكا، او زيد بالزيادة نادر راه مسحقيك قال لك روح. بوزي خويا شوف اسمعني bien، راني واعد ربي سبحانه باه غدوه ان شاء الله نتوب، وني باغي نفرح ربي وباغي نفرح والديا، ني باغي نبعد على الصوالح تاع الحرام بوزي خويا، ومانيش باغي نجي والله هادي غير تغبني. يا جمال والله وما تجيني زعف منك، واش من صلاة نروح نشربو ونعمرو ريسانا، رانا عادة صغار، ومن بعد توب ياك شوية لربي وشوية لقلبي. شوف جمال اليوم غادي نسكرو حتى نتحرحدو، déjà اليوم السكرة التالية وغدوة ان شاء الله نتوب. ايا صح بوزي، غادي نجي نشوفكم خويا، راني متوحشكم انا تاني، بصح ما نقعدش، غادي نديماري parce que ني خدام. بوزي وين راكم؟ اما بلاصة نجي عندكم؟ انا في السبيكة، روح روح ما تطولش. صح بوزي، راني جاي، استناني. يا الدنيا الغدارة، يا صحبة ابليس، وين ديتي جمال الدين بعد ما كان وعد ربي بالصلاة والتوبة؟ عيطولو صحابو باه يسكر، عيطولو صحابو باش يروح لطريق ابليس، وجمال كان ضعيف في الايمان ولعبوا به صحابو ونجحوا وراح عندهم به يسكر. وصل جمال الدين عند صحبة ابليس، شوف صحابو كيف راهم مريحين يشربوا في الخمر ويضحكوا. او خوتي la clique Brotherhood، نادر قاسم وليد، كي راكم خوتي؟ يا مانو ça va خويا لاباس؟ الحمد لله، وانت كي راك حبيبي؟ والله لا bien غاية، وانت يا كي راك حبيبي؟ الحمد لله صاحبي. ارواح ارواح ريح حدايا حبيبي، ارواح، راه غادي نشربوا دروك حتى نتحرحدو في الارض. بوزي حبيبي والله لا توحشتك خويا، جيت غير من عيطت لي بوزي. باينة هادي تجي حبيبي. شاشرو اليوم جمال شا غادي يدير معانا؟ يا سموك تشرب مع البيش قاش تقول لي دروك اليوم تخبطها معانا. ويا شاشرة ولا شا دروك على جمال يشرب ولا لا؟ باينة هادي يشرب. بوزي تصيله تصيله. يا خوتي اش عادي نقول لكم، اعطيني نشرب اعطيني. يا ربي، جمال لعبت به صحبة ابليس وشرب مع الجماعة وشرب مع رفقاء السوء. يا جمال شوف عادي تنوض بيناتكم دابزة ومناوشات وما قتلة، شكون اللي دارها؟ عادي يديرها الشيطان يا جمال، خاطرش انت تعرف باللي شراب وهما كاع يعرفوا باللي شراب ام الخبائث. يا جماعة تليفوني طاح ما شفتوش وراه. ما شفناش خويا. déjà انت على راك توسوس كيما هاكو، على راك تنقر باغي الدبزه. ايه كيف هادي باغي الدبزه؟ دروك déjà تليفون بحار عليه ودروك تيش دخلك. راه باغي نكسلك دروك. انا déjà متربي في الحبس خويا، مالك شراك باغي؟ غادي ندخل للحبس يجالك دروك. يا مالك دروك déjà رواح. c'est bon يا مانو، ما خصناش مشاكل خويا. اليوم نهرسانا، خلينا اليوم نكتله ودي حبيبنا هذا ما جايش تخسر انا معاه. هذا نفني من فوق الارض. صاي جمال اروح معايا، قعد عند النخلة ما ديرش عليه دوك نعاود نولي. يا جمال يا جمال ويا جمال، تستاهل انت اللي وصلت روحك يا جمال بعد ما كنتو خاوة. شوف الخمر كيفاه رجع حالتك، رجعكم تتقاتلوا. شوف هذاك اللي تضاربت معاه كان خوك وكان صاحبك. شكون سبت الدبزه تاعكم؟ بليس وبليس باش عاونتوه كي شربت الخمر. ياك الخمر نقولها لك هم ام الخبائث. ربي ما يرضاش بيك هكا يا جمال. شوف حالتك كي راها، شوف واش عمل بيك الشيطان يا جمال. شكون اللي دارها؟ دارها بليس. علاه يا جمال ما تبعتش طريق ربي، وعلاه ما تبعتش طريق الدين. شوف حالتك كي ولات، شوف كي راك حدا النخلة، شوف تفوق عليك يا جمال. ربي عطاك صحة وانت راك محرحدها على الارض بالشراب بالخمر بالخبث. شوف يا جمال كيف رجعت. شوف est-ce que ميمتك ترضى تشوفك في هذه الحالة يا جمال؟ est-ce que باباك يرضى؟ est-ce que بوك يرضى يشوفك في هذه الحالة يا جمال؟ يا جمال، يا جمال، ميمتك ياك قالت لك كلمة واللي قلت لها jamais نسى هاد الكلمة يا ميمتي. قالت لك نبغيك تكون راجل، عادي نفارقك ونروح، بصح نبغيك تكون راجل وتفرحني في الدنيا، ما تشربش ما ديرش الحرام باش نرضى عليك. يا جمال. المهم جمال راح مع اصحابه وشرب الخمر وراه نايض دروك، وشوف كي راه يتمشى وشوف كي راه يسير، خابط مدهور يطيح وينوض. صونا لجمال الدين تليفون. الو oui، شكون معايا؟ معك حبيبتك. شكون حبيبتي؟ روضة، توحشتك حبيبي. باغي نقول لك حاجة اليوم، راني حابة نرقد معاك، باغي نحس بحنانتك يا جمال. مشي عندك، وين راك؟ يا مليحة تساعدني، أنا راني خابط، راني مداور، راني في عالم قاع واخد آخر. راهي عندي ورقدي معايا ونديرو الحرام ومن بعد نتوبو. أرواحي روضة، أرواحي، وين راكي تزي؟ أنا راني عند الراية، تجي تما. هيا قعد تما حبيبي، راني جاية وندخلو للدار. يا راني تما. واه يا جمال الدين، واه غرت بيك الدنيا، غروا بيك النساء، غرها بيك الشراب اللي هو ام الخبائث، نقولها ونعاودها. غراتك الزينة يا جمال مع طفلة. يا جمال عيب عليك، حرام عليك، راك خسرت مع ربي وراك خسرت مع والدك يا جمال. راك درت حاجة من الكبائر، وتعرف يقول لك باللي وبشر الزاني والزانية بفقر ولو بعد حين. يا جمال انت راك زنيت، صح ربي غفور رحيم، بصح ربي شديد العقاب يا جمال الدين. ميمتك العزيزة قالت لك فرحني يا ولدي باه نرضى عليك، قالت لك صلي، قالت لك توب لربي باه نقول عندي راجل في الدار. ميت جمال نتايا ما كنتش خلاص راجل، غروا بيك الاصحاب وغر بيك بليس وخسرت مع ربي يا جمال. يا جمال اليوم كيفاه رايح تدير وكيفاه يا جمال راح تعمل؟ المهم جمال الدين راك سكرت مع اصحابك وراك دابست وصرات مقتله بيناتكم، وهذيك اللي زنيت معاها راهي راحت لدارهم. جمال واش رايح تدير دروك؟ قول لي. جمال بانت له يتوب لربي بعد ما سكر وزنا ودار الحرام. جمال اللي كان ناوي يتوب غروا به الصحاب وداوه سكر وندم جمال وقال غدوة ان شاء الله يا ربي كي نوض راح نتوب وربي يغفر لي، ياك ربي غفور رحيم دوك يسمح لي ربي نتوضا ونديماري. المهم انا دروك راني مدهور وراني قاعد بهذا الطريق، كي نوصل للدار نطلع نتوضا ومن بعدها نروح نريح شوية، نرقد واحد الساعة ولا ساعتين، وكي نوض نقرا شوية مصحف وغدوه نبدا نصلي. جمال وصل للدار راح بانت له باه يتوضا. جمال راه يتوضا، كمل الوضوء تاعو وجا خارج، بانت له يروح لشومبرتو يرتاح شوية. شعل ال télé جمال وقعد يتفرج. بعد جمال بدا ينعس، ما رقدش، لا طفى ال télé وشاف في السما وقال يا ربي اليوم شربت الخمر واليوم درت الحرام، غدوه ان شاء الله نوعدك كي نوض نصلي ونتوب. خويا واختي العزيزة، جمال الدين بعد ساعات كي جاو نوضوه، جمال ما ناضش، جمال لقى ربي سبحانه، جمال وافتها المنية. وديناه للمقبرة. آخر أعمالك يا جمال، قول لي كيفاش كانت يا جمال؟ شربت الخمر مع أصحابك جمال، غرت بك الدنيا جمال، سليت مع عهرة يا جمال الدين، باش راح تقابل ربي سبحانه جمال. يا جمال إذا مات بني آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعمل ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. جمال أنت ما خليت والو، جمال أنت ما خليت موراك والو، جمال أنت خليت موراك غير فعل الشر. جمال تشرب، جمال تزنيت، جمال انت درت مع البنات، جمال انت ما سمعتش راي امك، جمال انت ما سمعتش كتاب ربي واش قال، جمال انت ما تبتش لربي. وعلاش جمال قلت غدوه نتوب لربي وما تبتش؟ وعلاش جمال قلت هاد الكلمه؟ وعلاش جمال رقدت وما نضتش؟ كيف راح مع ملك الموت تدير يا جمال؟ كي يقول لك من هو ربك باش راح تجاوبه يا جمال؟ كي يقول لك ما هو دينك باش راح تجاوبه يا جمال؟ كي يقول لك من هو رسولك باش راح تجاوبه يا جمال؟ شوف حالتك كي راك في القبر، شوف كي راك التراب فوقك، شوف كي راه ياكلك الدود يا جمال. هادي جبتها انت بيدك يا جمال، هادي انت بغيتها لروحك يا جمال. غروا بك نسا وغر بك ابليس يا جمال، وعلاش يا جمال وعلاش؟ غروا بك نسا وغر بك ابليس يا جمال، وعلاش يا جمال وعلاش؟ غروا بك نسا وغر بك ابليس يا جمال، وعلاش يا جمال وعلاش؟